وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت جئت لك وقالت جئت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله. ما شاء الله بارك الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله. زنداباد قاری صاحب زنداباد. اللهم زد فزد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما. ما شاء الله. وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. وقالت هيت لك قال معاذ الله. ما شاء الله. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. الله ما شاء الله. إنه لا يفلح الظالمون. يا باتي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. ما شاء الله بارك الله. اللهم زد فزد. बहुत अच्छे कारी साहब. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. وراودته التي هو في بيتها عن
نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. الله ما شاء الله. وقالت هيت لك، الله. وقالت هيت لك. الله. وغلقت الأبواب لبوابا أبوابا. وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. قال معاذ الله. ما شاء الله. بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب. ما شاء الله. وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. ما شاء الله. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك، وقالت هيت لك. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. ما شاء الله. بارك الله. ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. जिंदाबाद कारी साहब जिंदाबाद. اللهم زد فزد. وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي. قال معاذ الله إنه ربي أحسن ربي أحسن ربي أحسن
إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. ما شاء الله. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. الله. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. ما شاء الله. بارك الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. ما شاء الله. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم
والقلم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر ما شاء الله زندہ باد سبحان اللہ سبحان اللہ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش الله क्या बात है إلافهم رحلة الشتاء والصيف ما شاء الله فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله जिंदाबाद कारी साहब فليعبدوا رب هذا البيت الله أكبر الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم الله لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ما شاء الله سبحان الله قارئ الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح. ما شاء الله
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. मौज़ सामईन, कमाल ऐसा कि जिस पर ज़वाल है ही नहीं, मेरे रसूल की कोई मिसाल है ही नहीं। निगाह रखते हो तो सीरत नबी देखो, इस आईने में कहीं कोई बाल है ही नहीं। जो तपती रेत पे पत्थर का बोझ सह जाए, जहाने इश्क में ऐसा बिलाल है ही नहीं। हज़रत कारी साहब तिलावत कर रहे थे और मैं देख रहा था कि जनाब हज़रत मौलाना सैयद बिलाल हुसैन साहब थानवी दामत बरकातुहुमुल आलिया बार बार उनकी आंखें नम हो रही थी। अल्लाह ताला हज़रत को उम्र तवील से नवाजे, सेहत के साथ रखे।